واخيرا واخيرا طبعا ما حدا كان بيعرف، ما حدا كان بيعرف، كانت مفاجأة للكل ولا حدا حس. حتى انا تفاجأت لما قلت لي شيرين. كم مرة بتعرفي كم مرة؟ انت كنت بتعرفي شيرين؟ انا صراحة يعني كنت اشوف شوي على التيك توك، شكيت شوي بس قلت انت بتعرفي كم مرة احمد كان يسألني وبعدين يمسحها من المقطع انا بعرف. ودائما يكون في نقاش بيني وبين اسامة، بنحكي هلا ولا نتركها؟ يقول لي لا بعدين. okay منيح خليته ولا بعدين. الحمد لله reaction العالم كان كثير حلو، والاهم نحن reaction نا بين بعض حلو. صح. الناس كثير تفاعلوا مع الفيديو، طبعا ما بدنا نحكي عن مشاهدات لانه جابت مشاهدات كثير عالية، بس الناس كثير تفاعلوا معكم، ما في اي انتقادات مثل ما لاحظت، بس في ناس عم بيقلدوكم. يعني بتشوفوا ال memes. ايه بالتيك توكات memes عم بيقلدوا ال proposal وبيقلدوني انا بعمل. بس طبعا بس ما حدا عرف يجيب اناقتي وهيك. لا لا. الطقم الازرق واناقه شيرين وعم تعمل هيك. انزعجتي من التقليد كيف هيك الشباب قلدوكي مثلا؟ لا لا بالعكس، reaction ات كثير حلوة وكثير كلها يعني based على محبة. صح. ولا اي شيء ثاني. قد ما صارت تحضرك ف طبعا. قوي على الميكروفون. كفو، هي اول مرة. أول- هي اول ميكروفون. اول interview بتعملها اول مع وحده. أحمد. اي والله اول وحده. بالضربة. بالضربة خلص.